عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيشوفني اول مرة انا حسنه اختي من خنيفره، مرحبا بكم عندي ومرحبا بكم في المحل ديالي في خنيفره. المهم البنات، فيديو ديال اليوم spécial زوين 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 بزاف، بما اننا الصيف على الابواب، حفلات، السبوعات اختي، الخطوبات والزاز واللوز والكركاع، داكشي علاش موجده لكم des kimonos بقفيطنه، جليلبات deux pièces، داكشي ديال الهبال، داكشي كيحمق. اللي بغى شي حاجة يصيفط ليا غير screen ومرحبا بكم. صافي البنات، ندوزو لواحد الملاحظة واحدة اخرى. بزاف منكم كيقول لي مابقيتيش كديري لنا جلالب ديال اليد وداكشي ديال العقيق، مابقيتيش كتكثري منه وليتي كتكثري من داكشي ديال les promos. علاش البنات؟ لان هادو ما كيصلاحوش بزاف في البيع اونلاين، كيخصك تكون عندك واحد الكمية كثيرة، وهادو ما كيوجدوش ليا دغيا دغيا. ولكن اللي بغاهم راني كنوجدهم لاي واحد اللي بغى شي حاجة البنات راه كنصاوب عليه. مثلا دابا هاد الجليبه، اول جلابه هذه الكريب البنات، كلها خدمة ديال البرشمان باليد بطبيعة الحال، بالقميص ديالها ديال السوسدي، بالراندا. شوفوا لي الخدمة كيفاش دايره، شوفوا لي الثوب. كبيده تصونا لي التليفون، ما بقيتش عقلت شنو كنت كنقول. المهم هذا الموديل ديال القفيطنات بالكيمونو فيهم جوج الانواع، كاين اللي بالصبره عادية وكاين اللي بالصم، وبجوج بهم الثمن ديالهم 350 درهم، والتوصيل راه كنديروه لجميع المدن. شوفي لي اختي الزاج، شوفي لي la qualité، شوفي الثوب كي داير. لبسي غير هذا هكا سيري معروضة، شنو ما كان النوع ديال العراضه. شفتي الزاز؟ 350 درهم، وكاينين في ثلاثة د الالوان. اللون الثاني اختي هو le noir بال beige. شوفوا كي داير البنات، شوفي هي الزاز، شوفي الثوب، شوفي الخديمه. هذا 350 درهم. كيف قلت لكم هاد الموديلات فيهم ثلاثة د الالوان، وكاين موديل واحد اخر حتى هو فيه ثلاثة د الالوان، يعني تبرعي ليا في ستة ديال الالوان، اي taille بغيتي. واللوين الثالث هو ال beige بال mauve. شوفي لي الموف كيفاش داير، ال beige بال mauve. كيف قلت لكم البنات راه فيه les tailles كاملين، يعني ال M، ال L، XL، double. تكون شي عراضه لبسي عليك غير صنيديله ولا بليغة ولا وانت ناضيه. شوفي لي الفصاله كي دايرة، 350 درهم البنات، راه بجوج بيهم فنتوبو غزال. الموديل الثاني اللي فيه ثلاثة ديال الالوان، غنبدا لكم بهذا ال rose indien. هذا هو زايد عليه انه مطروز، هانتوما كما كتشوفوا مطروز بالصقلي ياك وبالصم، وفيه هنا المجدول، يعني تقدري تحزميه كيف ما تقدري تخليه محلول. هذا كيجي مطلوق هكايا وكتلبسيه بحال هكا. بغيتي ديري المجدول من الفوق كديري، شنو ما لكي واسع النظر. المجدول ديالو راه طويل، كتلعبي به كيف ما بغيتي، يعني تقدري تحزميه حتى بحال هكا، كتلعبي به بالطريقة اللي انت باغية. تلبسيه على شكل قفيطين ولا تلبسيه على شكل كيمونو، شنو ما بغيتي. شتي كيجي بحال شي تكشيطه. وتا هو البنات الثمن ديالو 350 درهم. اللون الثاني في هذا الموديل هو le noir بالصمه البنات، حتى هو ها هو قميص ديالو، عنده الفوقاني تحتاني البنات راه sans manches، ها نتوما، والحزيم ديالو نقدروا نديروا ليه حتى هو بحال هكا، تيجي زوين. عندك شي عراضه، عندك هذيك كاع تهزي لهم باش غتكريه، شريها اختي. هانتي شوف اختي، شفتي؟ 350 درهم ليهم بجوج، تستعملي هذا وتستعملي هذا. شوفوا لي اليديدات، الكميمات فنين، كيجيو خفافين روميين، وتا الثمن راه جد مناسب. واخر لون اختي هو هذا ال violet، حتى هو انا غادي نحزمو، حسيت به هكا، يعني عندك شي عراضه في الدار بغيتي تستقبلي ضيافك بابهى حله وتكوني مجرده، ما كاين ما احسن من هذا. وكيف قلت لكم 350 درهم البنات، راه كنديروا التوصيل لجميع المدن، انا كنصيفط par امانه، كيجيبها لك حتى لعندك، كتعطينا غير العنوان والسميه والكنية، مرحبا اختي. ودابا اختي غادي ندوزو للموديلات الجداد ديال الجلابه. شوفي لي الزاز اختي، جليبات مخزنيين. هذه اللي لابسه انا البنات لابسه L، كيجيو هكا الكميمه، تقدري تقلبيهم، تقدري تخليهم بحال هكا، انا كنفضلهم هكا مقلوبين، بالطريزه من هنا، الطريزه من هنا. شوفوا لي الطريزه كيف، نقرب لكم باش تشوفوا. شوف، شفتوا les détails؟ فنه فنه فنه، توب غزال، 250 درهم اختي. وهذا le noir ديالها، هانتي اختي، les tailles M، L، XL، double. خدمة فنه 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 فنه، والله ما ديالها الثمن، كتحمق، جلابه غزاله، وكاينه في les tailles كاملين، وكاينه في ربعه الالوان. وكاين هاد اللوين كيحمق ديال الصيف، شوفوا كيفاش داير. واحد الزريق بارد، واحد ال rose بارد. المهم كتهضر على راسها البنات، ما نحتاجش كاع نهضر. شوف فنه، والثمن راه غير 250 درهم وتوصل 40 درهم جميع المدن. بنات، بالنسبة للكنيديرات حاليا كاين عندي دابا غير هاد le noir وكاين الاحمر وكاين الموف. هادو هما الالوان اللي بقاو. الكحل كنت ما صورتوش لكم، اما اللوينات الاخرين انا صورتهم لكم. دابا غادي نصور لكم les kimonos اللي كاينين. بما اننا اختي المناسبات قربوا، الاعراس وداكشي، كنبغيو هكا شي حاجة نديروها فوق تكشيطه ونديروها فوق قفاتن من نكونوا خارجين. هاد les kimonos هادو ديال القبيب اللي فيهم نص مبرة ونص كريب من التحت، شوفوا كيجيو كيحمقوا هكا مع قفيطين، مع جلابه، مع تكشيطه، مع اي حاجة ما تكوني معروضه. فنين هادو، كنت خدمت بهم في العيد الصغير. كاين عندي في اربعة الالوان ولكن quantité قليله، راه ما كاينش منهم بزاف. وهادو البنات الثمن ديالهم 250 درهم، اللي بغاهم مرحبا اختي، غزالين هادو، كيجيو مع كلشي، كيجيو كيحمقوا. وهذا اختي الزرق ملكي ديالها، غير كيف قلت لكم البنات عندي منهم quantité قليله. المهم الثمن ديالهم 250 درهم. غادي نخلي لكم جوج نماري، اللي بغات شي حاجة تصيفط ليا غير screen. لتحت كريب والفوقاني ونص الفوقاني مبره. وهذا الاخضر الملكي اختي. واحد الملاحظة البنات، الالوان، لان كاين اللي كتقولك بغيت على حساب شي قفطان ولا شي جلابه ولا شي تكشيطه ولا، الالوان كيف ما راهم في الفيديو كيف ما هما في الواقع. هانتوما كنحاول نصور لكم ب qualité تكون زوينة باش هكا يبان لكم الالوان على طبيعته. وهذا اختي البوردو. هادو الا ما عندكش في بلاكار ديالك راه ما عندك حتى شي حاجه، على حسابي خاصك تاخذهم، كينفعوا بزاف بزاف. كنتي معروضه، كنتي خارجه بزروبه، كنتي يعني شي حاجة اللي ضروري عند كل امراة. وفنين عرفتي داك الكريب التحتاني كيخليهم هكا مطلوقين طايحين، كيجيو واعرين، خصوصا هكا ملي تكوني معروضة وديري عليك داك القبيب، يا سلام. الاحمر اللي كيزيد في العمر. شوف اختي الاحمر، شوفي ليا الزاز. انا كندير لكم القبيب غير باش تعرفوا بان فيه قبيب وفيه. هانتي اختي بالنسبة لهذا الموديل هذا ديال المبره بالطرز ديال الغرزه، بقاو ليا فيه ثلاثة ديال الحبات، داكشي علاش غادي ندير لكم فيهم برومو، غادي يبقى لكم ب 220 درهم. هانتي اختي شوفي ليا الزاز، وبقى غير في الخضر ملكي 220 درهم. وهذا الموديل البنات اللي فيه هنا زواق المعلم، بقى عندي في ازرق ملكي فقط بوحديتو البنات، هذا اللون بوحدو اللي بقى عندي في هذا الموديل. كان في الموف، كان في ال grenat، بقى عندي في هذا اللون ديال الدبانه اللي عندي في خضر ملكي، في الكحل، في ال grenat، هذا بقى غير في الزرق. ندوزو دابا البنات لواحد الموديل ديال الجلابه كنت نسيت ما صورتوش لكم. هذا في زرق ملكي حتى هو بالباج، فيه les tailles كاملين والطول راه ما تخافوش البنات راهم طوالين، توب زويون كخاب، والثمن ديالهم 250. شوفوا ليا على لوين واحد الترابي غزال، فن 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 فن. هذا الموديل ديال هاد الجلابه كنت درتو لكم في الكحل، نط عليه واحد القرباله ودابا كاين في هذا اللون كيحمق، 250 درهم، توصل 40 درهم لجميع المدن. كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ما بغيتش نزيد نطول عليكم. ان شاء الله عاوتاني واحد يومين وغادي ندير لكم الجديد. بغيتكم تخليو لي بزاف القليبات وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي. bye bye.